السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم. هذا النهار ان شاء الله غادي نشوفوا لي تيرم ايكونوميك. لي تيرم ايكونوميك يعني المصطلحات الاقتصاديه. لي تيرم هما المصطلحات ايكونوميك يعني اقتصاديه. لاول مره كيشوف القناه ما ينساش الضغط على زر اشتراك باش يتوصل على كل جديد ان شاء الله. غادي نبداو. ايكونومي، ايكونومي اقتصاد. ايكونوميك، ايكونوميك اقتصادي. اقتصادي، ايكونومي هو الاقتصاد و ايكونوميك هو اقتصادي. شي مرة كيكون اقتصادية بحال فاكولتي دي سيون جوريديك ايكونوميك اي سوسيال، يعني جامعة ديال العلوم القانونية الاقتصادية والاجتماعية. عندنا كذلك اناليز ايكونوميك. اناليز ايكونوميك هو التحليل الاقتصادي. كنسمعوا اناليز عند الطبيب كيقولك سير دير لي زاناليز، يعني دير التحاليل، ولكن ماشي غير في الطبيب اللي كاينين لي زاناليز، ولكن حتى في ليكونومي كاين اناليز، غير هو اناليز ايكونوميك ماشي ديال لا ميديسين. كوميرس، كوميرس هي التجارة. لونتربريز، entreprise مقاولة. société، société أو لا société هي شركة، و l'établissement هي المؤسسة. consommation، consommation استهلاك، استهلاك يعني استهلاك ديال واحد الحاجة، واحد المنتوج. consommateur، consommateur مستهلك. consommateur دو ام ماشي ام وحدة. consommateur هو المستهلك. production، production إنتاج. producteur منتج. produit منتوج. investissement استثمار. production تقدر تكون إنتاج ديال واحد الحاجة، منتوج يعني ديال ناكلوه، يقدر يكون production ديال شي فيلم. كذلك producteur إما منتج ديال شي فيلم أو لا producteur منتج ديال شي برودوي يعني ديال شي منتوج. لا موني، لا موني هي العملة. لارجون هي النقود. لا موني مثلا الدرهم هي عملة، والارجون النقود هي الفلوس، يعني 5 دراهم 6 دراهم هما لارجون. اما لا موني هي العملة اللي هو عندنا في المغرب الدرهم. اكسيون، اكسيون هما الاسهم، وإلا كانت اكسيون سون اس هو السهم واحد. les obligations، les obligations هما السندات. l'offre، l'offre العرض. la demande طلب. l'offre هو العرض، يعني كنحطو شي حاجة في السوق يعني كنعرضوها، هذاك اوفر. la demande هي الطلب ديال لي كليون، هما كيطلبوا شي حاجة. la banque centrale، la banque centrale البنك المركزي. la banque mondiale، لا بنك مونديال البنك الدولي. كان مونديال دولي ماشي عالمي، لان العالمي هو الانترناسيونال. انتغي، انتغي فائدة. طو دانتغي، طو دانتغي سعر الفائدة. لا بورس، لا بورس البورصة. لا تاكس سور لا فالور اجوتي، لا تاكس سور لا فالور اجوتي يعني ضريبة القيمة المضافة أو الضريبة على القيمة المضافة. سيكتور، سيكتور يعني قطاع. سيكتور فينانسيي، سيكتور فينانسيي ماشي فينانسيير، الار هنايا موي هو القطاع المالي. فينانس هي المالية. فينانسيي مالي، وشي مرات كنقولوا on doit financer le mariage يعني تمويل، ولكن فينانسي بوحدها كتعني مالي. وإلا كانت في جملة مثلا on doit financer ce mariage يعني يجب علينا تمويل هذا العرس. taux de change، taux de change هو سعر الصرف. marché de change سوق الصرف، يعني هذوك الصرافة كنسمى مارشي دو شونج فين كنبدلو الفلوس. عندنا الاورو بغينا نردوه للدرهم، عندنا الدولار بغينا نردوه للدرهم الى غير ذلك. لو مارشي، لو مارشي هو السوق.
le marché financier هو السوق المالي. le revenu هو الدخل. impôt sur le revenu هو ضريبة على الدخل أو ضريبة الدخل اللي هو ليير. كان شحال هادي جيير كان impôt général sur le revenu، دابا رجع impôt sur revenu هو IR. impôt sur les sociétés. impôt sur les sociétés هي الضريبة على دخل الشركات أو الضريبة على الشركات اللي هو ليس. les services هما الخدمات، مثلا اتصالات المغرب كتقدم خدمة ديال الاتصال. inflation هو التضخم. لو شوماج هي البطالة. budget هي الميزانية. budget d'état أو de l'état. budget d'état هي ميزانية الدولة. croissance هو النمو. la croissance économique هي النمو الاقتصادي. liquidité سيولة. innovation ابتكار، يعني باش كنقولوا l'innovation شي واحد كيبتكر شي حاجة، innover كيخترع أو كيبتكر شي حاجة. monopole هو الاحتكار أو الاحتكار المطلق. duopole احتكار ثنائي. oligopole احتكار القلة. concurrence المنافسة. بالنسبة للمونوبول والديوبول والأوليغوبول الناس ديال الاقتصاد راهم عارفين، ولكن ما فيها بس إلا شرحنا للناس اللي ماشي ديال الاختصاص وكانوا كيشوفوا هذا الفيديو يستافدوا. أن المونوبول هو المحتكر، مثلا كوزيمار مونوبول حيت بوحدها اللي كتبيع في لو مارشي سكر، يعني في السوق بوحدها اللي كدير واحد البرودوي، بوحدها اللي كدير واحد المنتوج كتسمى مونوبول. ديوبول كيكونوا جوج اللي كيديروا في واحد المارشي، يعني في واحد السوق واحد المنتوج. مثلا اتصالات المغرب وميديتال قبل ما تدخل انوي اللي كانت شحال هادي وانا كانوا غير جوج. ديوبول جوج احتكار ثنائي، كانت اتصالات وميديتال، يعني جوج ديال شركات فاس ان غرو مارشي، يعني مقابل واحد السوق اللي كبير. اما الاوليغوبول هو احتكار القله، بحال دابا اتصالات واورانج وانوي ثلاثه، يعني قلال فاس المارشي كبير، كاينين بزاف ديال المستهلكين ولكن شويه ديال الشركات. قلنا المونوبول ملي كيكون واحد، ملي كتكون شركه وعندها بزاف ديال المستهلكين. ديوبول كيكونوا جوج شركات وعندها بزاف ديال المستهلكين. اوليغوبول كيكونوا شويه ديال الشركات مقابل بزاف ديال الناس. اما لا كونكورونس هي المنافسه، يعني بزاف ديال الشركات وبزاف ديال الناس اللي غادي يشريو. بري هو السعر ولا الثمن. ديفلوبمون هي التنميه او التطور. ايبارني هو التوفير، ما كنقولوش ايبارغن، كنقولوا ايبارني جي عفوا هنايا مي. لو بوفوار داشا القدرة الشرائية. اكسبورتاسيون هو تصدير. امبورتاسيون هو استيراد. ميكرو ايكونومي اقتصاد جزئي. ماكرو ايكونومي اقتصاد كلي. الفرق ما بين الميكرو ايكونومي والماكرو ايكونومي، ميكرو ايكونومي ملي كنكونوا كنهضروا غير على برودكسيون كونسوماسيون، يعني شي حاجه صغيره، يعني المارشي لداخل. اما الماكرو ايكونومي ملي كيكونوا المشاكل الكبار بحال الانفلاسيون ولو شوماج، يعني بحال التضخم وبحال البطاله الى غير ذلك، شي حاجه كبيره. مع كنقولوا ميكرو هي شي حاجه صغيره والماكرو هي شي حاجه كبيره، وهذاك الشيء علاش. بروفي تي مي ما كتنطقش، ما كنقولوش بروفيت حيت بروفيت كتعني حاجه اخرى كتكتب او على فان. بروفي هو الربح. برودوي انتيريور بروت او ما يعرف بالبي اي بي هو الناتج الداخلي الخام. فاكتور هي الفاتوره.
وهي يا إما إنفاق يا إما تكلفة يا إما خسائر على حساب فين تستعملات. كنتمنى أن الفيديو ديال اليوم يكون مفيد بالنسبة لكم، واللي بقى معايا حتى لهنا وكان أول مرة كيشوف القناة ما ينساش يضغط على زر إعجاب واشتراك في القناة باش يتوصل بجديد الفيديوهات إن شاء الله. نتلاقاو في فيديو جديد، مع السلامة.